بكم، كي راكم؟ J'espère تكونوا كامل bien، وهاد la vidéo يلقاكم كامل بخير ان شاء الله. اليوم جبتكم فيديو جديد، وصفه جديده، وصفه البطاطا المحشيه. تابعوا la vidéo. اول حاجة بدينا بالبطاطا. في طنجره نديرو الماء وزوج حبات بطاطا مقطعه مربعات، شوية تاع ملح ونخلوها تغلي. وحنا جينا نديرو الحشو. في مقلة نديرو شوية تاع زيت، حبه بصله مقطعه مربعات، زوج سنة تاع ثوم وشوية تاع دجاج، نقلوهم مليح ونديرو التوابل، الملح والحرور والزعفران. بعد ما طابت البطاطا نصفيناها بالماء، نديرلها حبة تاع بيض ورشة تاع ملح وشوية تاع معدنوس. إذا عجبكم الوصفة ما تنساوش تشاركوني ب j'aime و commentaire وتشتركوا في قناتي، وما تنساوش تشتركوا في مواقع التواصل الاجتماعي، نخليكم تحت في صندوق الوصف. والى الملتقى ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفة جديدة. مع السلامة.